بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل عام وأنتم بخير، الأهل والعشيرة والخيلاء. نسأل الله العلي القدير أن يعيد علينا العيد السعيد في العام القادم، ونحن أكثر منها وقوة إن شاء الله يا رب العالمين، يجعلنا من عتقاء هذا الشهر المبارك. عيد مبارك لكل أبنائنا في الخارج. نسأل الله العلي القدير أن يوفقهم ويعيدهم سالمين غانمين. كل عام وأنتم بخير. شكرا لك. خير والصحة والسلامة. قبل عن المياه نهني الشعب الخوجلابي بعدوم العيد المبارك، وعد الله علينا باليوم والأسر والبركات. نهني جميع أهل الخوجلاب وأهل الشف خوجلاب والجاز بعدوم العيد إن شاء الله. جزاهم الله خير. يعطيك العافية. خير إن شاء الله. قبل عن إن شاء الله. أمين يا أخي. كده دينا كلمة أول. كل عام وأنتم بخير. معاد الأهل وأنتم في الخوجلاب. صحة والسلامة. قبل كده على أمانيكم نحيي عارف ودرب جميعا بالعيد والعيد المبارك، وربنا يحقق جميع الأماني وعمل البلد إن شاء الله يا رب. يديكم العافية. بارك الله فيك. السلام عليكم، كل أنتم بخير. حق الأمانة صحة والسلامة إن شاء الله البلد إن شاء الله دي سنة جاية بالخير وبركة ومن وبركة. كل عام وانتم بخير. معاد الاهالي منطقه الخوجلاب. كل عام وانتم بخير يا اخي شباب واهلنا في الخوجلاب. يا اخي احلى عيد والله اللي يحبكم معاكم ده، وان شاء الله دايما معيدين معاكم، ان شاء الله دايما فرحانين، ان شاء الله ربنا يديكم ويقبلكم دايما يا اخي. يبقى العافيه. شكرا. دقيقه بس. كل عام وانتم بخير. معاد الاهالي منطقه الخوجلاب. كده كلكم تعلمين وسالمين وغانمين ان شاء الله. السلام عليكم، كل سنة طيبين وصحة والسلام على جميع الأمانة. ربنا يعيد عليكم يا رب أعوام عديدة. مني الأحوال. كل سنة طيبين وصحة والسلام، ربنا يحقق الأمانة ويصلح حال البلد. شكرا لكم. السلام عليكم، إن شاء الله وقبل على أعوام إن شاء الله ربنا نكسر الله.